انا اسمي مالك، والنهارده هعرفكم على ليجوز مصلحين اللمبة. هو على سن من 5 ل 12 وأعرفكم على ليجو سيتي مصلحين اللمبة. وأنا عندي 2 كيسز، 1 تاجلوج، واحد ستيكرز، واحدة من دي. ودلوقتي هفتح التاجلوج، هشيل من الكيس، هفتح الكيس ده. استنى، القطع دلوقتي هنحتاج القطعة دي والقطعة دي، أو القطعة دي. راجل اهو، وده يقلبهولي. استنوا اهي. اهلا بكم. دلوقتي انا خلصت الحمد لله. بصوا ايه الحاجات اللي بتعملها العربية دي. ده سقف، احنا عارفين دي الحاجات الراجل هيستخدمها، ودي بتعمل كده عشان الراجل يرفع لفوق. ودي كمان اللمبة بتقدر تعمل كده، تقدر دي تتشيل. وكمان نقدر نركب الراجل هنا. لو دلوقتي هبدأ التمثيلية. الأول دي اللمبة هيتبقى هنا. يا خرابر أبيض، أنا هصلح اللمبة دي اللي بايظة دي. بص ايه اللي هيحصل دلوقتي. غير اللمبة، تروح اللمبة حاطة كده وخلاص. واشوفكم تاني بحلقة جديدة.